شله مهداة من قبائل محافظة الريث إلى مقام خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله بمناسبة البيعة الثانية. كلمات الشيخ مغدي جابر، أداء صوت الريث فيصل الريثي. البيعة البيعة على طول الأزمان، عهد علينا لا يسعنا خفيره، والله ما انقيض بدين ولا وطن، ولا القيادة في الظروف العسيرة. سلامي يا فخر العروبة والأيمان، سلامي يا راعي المواقف شهيرة، سلامي يا من عادل العرب أركان، شبل الجزيرة بالجيوش المقيرة، قاد العروبة للتحالف بميدان، وخلاهم يستنشقوا من عبيرة، لو تسألوا صدى وتعزين وعمران، ولا بلاد الشام يوم العسيرة. نعطيكم الأخبار من صوب لبنان، طهران تتحسر وتبقى كثيرة، رد الشمال اليوم موصوف وصفان، غيث على الأمة ونار خطيرة، نار تدك الكفر وحصون طغيان، شمت على العدوان نار سعيرة، حين رعدت زلزل زعامات بلدان، ولو أمطرت يمشي العدو في حسيرة، نفديك يا من أرجف أقطار وكيان، وحول موازين القوى في المسيرة. ملك أضاء الكون بالاسم سلمان، خليفة ملوك بأرض الجزيرة، وحوله من الأعوان للفخر ديجان، أهل المواقف والعلوم السفيرة، قال الحزم والعزم يا طيور شيهان، شفت العدو متآمر صوب غيره، يطمع بعزكم ويظفر بالأوطان، ويبث بدين الله من بعد غيره، تنبهوا للفرس في أرض طهران، أهل الرذيلة والفعول الحقيرة، بانت مكايدهم وباءت بخسران، لكنهم أنجاس في كل ديرة، صاحت قبايل موطني كل شجعان، لبيك يا سلمان يوم الشكيرة، حماية الأوطان من غدر خوان، بمقطعات في الملاقى مريرة، والله ما انقيض بدين والأوطان، ولا القيادة في الظروف العسيرة، البيعة البيعة على طول الأزمان، عهد علينا لا يسعنا خفيرة، من دونها تروي الكيافي شرايين، واللي تغذيها القلوب النبيرة، حنا صقور الجو والأرض بركان، وكل يوم حاشدين الذخيرة، من أجل يبقى العز في دار سلمان، دار السلام للوفود الغفيرة، شواهد الميدان من بعد نجران، وحدود جازان الإبا والشهيرة، ومن الشواهد الربوعة وظهران، عز وصمود للجيوش الكبيرة، صقور ترمي محرقات ودخان، وسودنا في الأرض تنثر نثيرة، لسنا نخاف اللي يبيعون الأوطان، فحدودنا تحرس بنار الذخيرة، هذه الإجابة والميادين برهان، لأحفاد عمرو والوليد والمغيرة، هذه الإجابة والميادين برهان، لأحفاد عمرو والوليد والمغيرة.